سلام. شاركت معكم الغدا ديالي هنايا الدجاج، طيبت الدجاج مع البصله ودرت شلاضه ديال الباربه مع مطيشه، زوينين وبنان وبساط، شي حاجة على قد الحال. المهم هي عفوا الباربه قطعتها وسلقتها، والدجاج ها هو درت ليه، المهم درت ليه زيت العود صراحة، درته في المقله، والعطريه درت غير سكينجبير والبزار، واحد دريسه الثومه بجغتهم ولحتهم. جات بنين صراحة، جا بنين بزاف وحسن من الدجاج محمر ومن المقلي ومن لا في المرقه كلشي، ولكن انا عجبني بهذه الطريقة، عجبني دائما كنديرها، ولكن ما كنديرش الماء ما كنديروش نهائيا، غير كنقص البوطه مزيان وكنسد عليه وكنخليه يطيب عاد بشوية، كنبقى مراقبة طبعا، مرة مرة كنقلبو. كما قلت لكم راه درت زيت العود وشوية ديال السكينجبير، شوية ديال البزار والملح فقط. اوكي، شحال من مكون؟ زيت العود والملح والسكينجبير وشنو البزار، 4 ديال المكونات مع الدجاج والبصله ضفتها في الاخر، خليت حتى طاب تدخلوا الطياب يعني تقريبا، ودرت ليه بصله حتى هي جات زوينة وجات معسله وجات بحال الشحمه، جات بنينه بزاف، عجبتني الاكلة وقلت نشاركها مع المشاهدين ديالي. ايوا وهذه بالنسبة للباربه، يا اللي الباربه راه كلشي عارف ان الباربه صحية مزيانه لفقر الدم، وكاينين الناس اللي ما كتعجبهمش يطيبوها ويديروا ليها السكر ولا شي حاجة. المهم انا درت ليها الحامض، تندير لها الحامض وتندير لها مطيشه، وكتكلا زوينة بنينه وفي نفس الوقت صحية، يعني ما فيها لا زيت لا والو. هي سلقتها وخليتها حتى بردات، ودرت ليها مطيشه منقيه ومقطعه حتى هي، والشيشه ديال الملح، وعصرت فيها الحامض. ها هي واجدة كما كتشوفوها. صراحة اش نقول لكم، باربه صحية وزوينه، ولا ما كليتهاش كيبان فيا فرق كبير، ملي كناكلها كنحس بتحسن. ويا المشاهدين الاعزاء، ها هو الغدا ديالي، انا كنت بوحدي في الدار وما بغيت ندير لا مرقه لا حتى شي حاجة، وقلت ندير شي حاجة اللي يقدر تكل ليا وانا بوحدي. صافي زيت الدجاج غسلته وقطعته، درت ليه الحامض وشوية سكينجبير والبصل والملحه، هادشي غير التذكيره، وشوية ديال زيت العود، ولكن زيت العود ما خصوش يتحرق. درتو على عافية مهيله، وحتى درتو وما حرقتوش، يعني درت معاه مباشرة اللحم تقريبا يطيب، ودرت البصله وكيجي فنيون. راه قلت للجزار يقطعوا ليا طرافي صغار. ايوا وشليضه حتى هي تسلقت الباربه حتى بردت، ودرت ليها الحامض والملح والبزار، عفوا درت ليها الحامض والملح، البزار لا. ايوا هادشي اللي كاين. كي جاكم الغدا ديالي؟ قولوا لي كيف جاكم، وما تبخلوش عليا بواحد الاشتراك واحد الجيم الى عجبكم الفيديو، فضلا وليس امرا. ايوا خليت لكم الراحة، نشوفكم مرة اخرى.